السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد، جيت نشارك معكم اليوم واحد التشكيلة ديال الجلابه سنة 2025 2026 باخر ما درج على الموضة. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، والا عجبكم la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق المحفزه وفرجه ممتعة. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، جليلبه ديال الراندا والطرز في نص الطوق والقميص كيف ما كتشوفوا معايا، الفصاله عادية يعني ماشي مخزنيه، كيف ما كتشوفوا معايا فصاله عادية هابطة مع الجنيبات بالطرز، الكميمات ديال القميص على شكل قميجه بالصديفه. كنقربكم شيئا فشيئا من الموديل باش كتاخذوا التفاصيل ديال الخدمة، والطرز هابط من اللور كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. كنتمنى هاد التشكيلة اللي شاركت معكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كنقول لكم دائما الا عجبكم la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق الزوينة المحفزه باش دائما نحط لكم الجديد مع موديل اخر بالطبع اللي هي بالخديمه ديال الراندا والطرز كيف ما كتشوفوا الزواق ديال الابره الشرقية اللي كيجي هماوي في اللبسه ديالو، والقميص كيف ما كتشوفوا ديال المسلم باللوينات، الخديمه في نص الطوق وفي الكميمات وهابطه بالراندا خفيفة حتى لتحت والفتيحات بالجنب بالطبع، مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي عشاق الراندا. كنتمنى هاد التشكيلة تنال الاعجاب ديالكم، موديل انيق في اللبسه ديالو هماوي، جليبه deux pièces حتى هي كيف ما كتشوفوا معايا، مع موديل اخر بالطبع عشاق الراندا. انا حطيت لكم اليوم تشكيله متنوعة باش كنرضي بها جميع الاذواق، كتاخذوا فكرة على الخياطة، كتاخذوا فكرة على الصنعة، على التويبات، كل حاجة وكل لوين كيفاش كيطلع في اللبسه ديالو. هنا عشاق الراندا، موديل اخر بالطبع عزيزاتي اللي حتى هي جليلبه ديال الراندا اللي جات انيقه وهمويه في اللبسه ديالها. موديل اخر بالطبع عشاق زوق المعلم اللي لا يعلى عليه بصراحة الله، اللي كيجي انيق في اللبسه ديالو هماوي، جليبه بالشوشه البلدية. موديل اخر بالطبع عزيزاتي ما شاء الله، شوفوا معايا التفاصيل ديال هاد الجليليبه اللي بصراحة جات هماويه ومنخويه في اللبسه ديالها، العقيدات بلديا. شوفوا معايا شنو دخلوا في الكميمات، دائما كنشارك معكم الجديد. وفي الجناب كيفاش كتشوفوا معايا، كنشارك معكم التفاصيل ديال الجليبات، كتاخذوا فكرة على الخياطة باش اللي كيبغي يخيط ولا شي حاجة كيكون واخد فكرة على الخياطات، يكون واخد فكرة على الجديد، يعني موديلات اللي هما tendance بالنسبة لسنه 2026. مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي اللي جليبه حتى هي ديال الراندا كيف ما كتشوفوا معايا. منبته بقشور الحوت باللوينات في الكميمات وفي نص الطوق اللي جات همويه في اللبسه ديالها وانيقه، والفتيحه في الجليليبه من الفوق، والقميص ديال المسلم من التحت. شوفوا معايا التفاصيل ديال الخدمة، نقربكم شيئا فشيئا من الموديل باش كتاخذوا فكرة. جليبه هماويه حضارية بصراحة، فتيحات في الجناب. خياطة عادية ماشي مخزنيه كيف ما كتشوفوا معايا، يعني الخياطة عادية ماشي مخزنيه، اولا كاين اللي كيقول لها جبلية، مع موديل اخر بالطبع عزيزاتي، موديل اخر بالطبع. دائما كنحط تشكيله متنوعة باش كنرضي بها جميع الاذواق، مع موديل اخر بالطبع اللي هي جليلبه deux pièces. هما الجليلبه يعني موديل باللوينات ديالو، جليلبه اللون في اللون اللي كيطلعوا هماويين انيقين في اللبسه ديالهم. شوفوا معايا ما شاء الله هاد الجليلبه د الراندا اللي جات بصراحة الله هماويه في اللبسه ديالها، تويب ديال جوهره الحرة، مع موديل اخر بالطبع عشاق ازواق المعلم اللي في نص الطوق وفي الكميمات. كنتمنى هاد التشكيلة تنال الاعجاب ديالكم. وصل حتى الاخير كنقول ليه شكرا شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا، ولا يخطيكم، والقناة راها قناتكم وبكم كتكبر وبكم كتزيد القدام. وكنرحب بالمتتبعين الاوفياء ديال القناة، كنقول لهم شكرا على المشاهدة والمتابعة، سواء المتتبعين القدام او الجداد، كنشكركم من القلب. وما كنساش الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول لكم شكرا شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.